نظام غير قادر على الإصلاح. يعني تعتقد أنت الفاسد يتحول إلى مصلح؟ هو لو كان عنده ثقافة الإصلاح ما كان وصل بالشعب العراقي إلى هذا المستوى من الحد. فلذلك حقيقة من الخطأ بمكان أن نفكر بأن هذا النظام ممكن أن يتبنى إصلاحا. هذا النظام لا يستحي من المرجعية، هذا النظام لا يستحي من الثوابت الوطنية، هذا النظام لا يستحي من العالم، هذا النظام لا يستحي من حقوق الإنسان. مين يستحي؟ ما يستحي أبدا أبدا. انطيني وحدة من هاي المفردات. هذا النظام يصر على قضية كلش مهمة ما حد منتبه لها. هذا النظام مهمته أن يوصلنا إلى جر أمريكا بمعاقبته، وراح نجر حتى تضيع معالم الجريمة للنفوذ الإقليمي في العراق. راح ننجر